السلام عليكم الأصدقاء والصديقات. معكم خوكم عزيز pour une autre vidéo. كما وعدتكم المرة اللي فاتت قلت لكم بلي غادي ندير لكم واحد une autre فيديو على واحد une rencontre غادي تكون في كازابلانكا في المغرب وفي العاصمة التونسية تونس في جوان. Alors, la rencontre, il s'agit de recrutement pour des postes. يعني نتاع الخدمة الخاص offre d'emploi. كما كتشوفوا هو لي سيت غادي نحطو لكم في لي ليان كما العادة الخوت. نحط لكم هاد لو سيت مع دوطر ليان يفسروا لكم كلشي اللي غادي نقول لكم. غادي نبدا بهاد لو سيت هذا. لا رونكونتر غادي تكون في كما قلت لكم كازابلانكا وفي المغرب وفي تونس العاصمة. في المغرب غادي تكون في لو 15 et le 16 جوان. وفي تونس العاصمة غادي تكون في لو 18 و لو 19 جوان. كما كتشوفوا يعني مور رمضان الخوت. الله يدخلوا علينا بالصحة والسلامة وطول العمر. المهم كما قلت لكم غادي نقرا لكم هنا شويه. قال لك كيبيك انترنت organise une mission sur 2 territoires au Maghreb au cours du mois de juin. En effet, des employeurs de la région de Québec, يعني هذه نتاع مقاطعة كيبيك, seront présents au Maroc le 15 et le 16 et en Tunisie le 18 et le 19 juin. يعني غادي يكونوا بجوج لي rencontres في juin mais à deux intervalles différents. يعني في المغرب في 15 و 16 juin وفي تونس 18 و 19 juin. Accompagnés de nos spécialistes en mobilité internationale, ils auront l'occasion de rencontrer des candidats qualifiés pour pouvoir des postes au sein de leur entreprise. يعني غادي يكونوا des employeurs. هذا كما لو سيستم اللي كان في كازابلانكا في le 15 et le 16 avril. وعاوتاني اللي غادي يكون عاوتاني في كازابلانكا في لو 26 et le 27 افريل على النوفو برونزويك. وهذه المره غادي يكون مقاطعه كيبيك دي زومبلويور يعني ارباب عمل جايين من مقاطعه كيبيك هما اللي غادي يكونوا في هذه لا رونكونتر تاع جوان. Les candidats marocains ou tunisiens qui ont un profil correspondant aux offres d'emploi ci-dessus sont invités à postuler. يعني les candidats marocains يعني الاشخاص الناس المغاربه ولا التونسيين اللي عندهم ان بروفيل عندهم خدمه en recherche par ces employeurs يقدروا يبوستيليو يعني يدفعوا الطلب ديالهم على هاد الخدامي هادو. Assurez-vous d'avoir bien complété votre profil et votre CV en utilisant les conseils à votre disposition sur le site. يعني هنا خصكم تكريو واحد الكونط الخوت. واحد الكونط غير كتجي هنا باغ اكزومبل. هنا نوريكم تحت كاينين دوك لي زومبلوا اللي ريشيرشي اللي خاصهم الناس يخدموهم فيهم. قبل ما ندوزو لي زومبلوا الخوت غادي نفسر لكم خصكم تونجستراو يعني ديروا انسكريبسيون في هذا لو سيت. كتجي هناك على هاد كيبيك اونتير كتكليكي يخرج لك هاد لاباج هاد كيبيك ريكروت او ماروك اي ان تونيزي. المهم كتجي هنا كريي فوت بروفيل اون لين اللي كتشوفوها هنايا كريي كومون بوستولي. هنا كيفسروا لكم كامل وشنو كاين les mêmes choses اللي قلت لكم في لاباج الاخرى. قال لك les offres d'emploi seront affichées à partir du 12 avril. Les entreprises analyseront ensuite les CV et inviteront les candidats choisis. يعني الناس اللي غادي يدفعوا وغادي يديروا داك لانسكريبسيون تاع السي في ديالهم كلش. قال لك les candidats seront choisis. Si vous êtes sélectionné, vous serez convoqué pour une entrevue. يعني الواحد اللي غادي يوصلوا une convocation غادي يمشي لواحد l'entrevue le 15 et le 16 juin pour le Maroc et le 18 et le 19 juin pour la Tunisie avec les représentants de ces entreprises. Pour commencer, vous devez créer votre profil en ligne. كتكليكي هنا
كتجي هنايا كتخرج لك هاد لاباج باش تكريي طون تكري الكونت ديالك معاهم. هنا كتجي كدير انسكريبسيون. هاد لاباج هادي الا كان ديجا باغ اكزومبل هنا الا كان عندك الكونت ديالك ديجا كريي كتدخل الايميل ديالك هنا وكتدخل المود باس. سوف كو بور لو مومون نتوما ما عندكمش هاد الكونت هذا. اش كدير انسكريبسيون كتكليكي على انسكريبسيون ادروات هنا لتحت كتكليكي كتعطيك هاد لاباج اخويا ولا اختي كدير لو نوم ديالك المهم عزيز بلا من لو نون دو فامي كتدخلو هنا الكوريي ديالك ايميل كدير المود باس ديالك هنا وهنا كتدخل السي في ديالك اخويا كتكليكي هنا السي في ديالك نتوما عارفين راه يا اما يكون ستوكي في الاورديناتور ديالك ولا سور اون كلي يو اس بي ولا كتكليكي هنا كيحل لك اون فانات كتمشي تختار السي في ديالك فين راه لومبلاسمون ديالو كدير شوازير كدير اوفرير كدير شوازير وكدير كونتيني. انا بلا ما ندير كونتيني المهم جو سي با شنو غادي يطلبوا لكم من بعد الخوت انا ما عمرتش هذا الشيء. المهم هما غدير كونتيني غادي غادي يطلبوا لكم شي حاجه اخرى ولا جو سي با انا ما عارفش لحقاش ما درتش ما كريتش مون كونت. اوكي غير كتكري الكونت ديالك اخويا تما كتجي لي بوست وكتختار حقا واحد القضيه باغي نقولها لكم الخوت قبل ما ننساها. اتوندي فين شفتها كيقول لكم باغ اكزومبل ما تقدش بوستولي sur des postes sur le même pour la même entreprise. Par exemple شركه حاله نفس الشركه حاله دو بوست au sein de cette نفس الشركه كاين plusieurs postes تقد تبوستولي غير على جوست ان بوست في ديك نفس الشركه. اوكي هادي دايرين في شي بلاصه بصح ما بقيتش عاقل. قال لك بور كومونسي vous inscrire en infolette recevoir une alerte. قال لك غير كتانسكري كدير لانسكريبسيون ديالك كتكري البروفيل ديالك et vous inscrire à l'infolettre. كتقد اوسي غادي يعطيكم واحد لوبسيون انك تانسكري لانفوليت يعني فوقاش ما كانش شي ريكروتمون ولا شي حاجه هم غادي يصيفطوا لكم شي ايميل في لابواط ايميل باش يشعركم باش نتوما تعرفوا باللي راهم كيديروا داكشي نتاع لو ريكروتمون ا تيل دات ولا المهم غير دي بور دي انفورماسيون. Recevoir une alerte dès que des postes à pourvoir seront affichés. Notez bien que vous avez jusqu'au 12 mai. La date limite الخوت هي 12 ماي يعني باقي لكم راه حنا في 20 افريل باقي لكم 20 حتى 12 ماي. Pour déposer votre candidature, en plus de créer votre profil en ligne, assurez-vous de postuler aux offres. يعني ما il suffit pas انك تكري هذا الكونت ديالك اخويا de créer ton compte. Il faut déposer votre candidature. يعني تقد postuler aux offres d'emploi. Postuler c'est une obligation de postuler aux offres d'emploi. راهم كاتبين هنا بالكحل. Affiché dans le cadre d'émissions afin d'y participer. Vous pouvez déposer votre candidature à un ou plusieurs postes correspondant à votre profil et à votre expérience professionnelle chez des employeurs différents. يعني ماشي نفس l'employeur. Postuler, par exemple, il y a qu'un poste dans un hôpital, par exemple, hôpital de Sherbrooke ou l'hôpital de Québec. Par exemple, l'hôpital de Sherbrooke, derrière plusieurs postes, postulerez pour un poste, pas deux postes. Vous devez impérativement nous transmettre votre CV en français. حط لكم واحد la vidéo qui dire, par exemple, créer ton CV à la québécoise. Regardez la vidéo afin de savoir comment concevoir un CV selon les normes québécoises. أنا كليكيت على هاد لو لين وعطاني هاد الشيء هاد لاباج نتا في اليوتيوب كيوريكم كيديروا كومون كونسيفوار ان سي في على كيبيكواز. المهم الناس اللي باغيين يعرفوا كيديروا كرييو ان سي في سولون لي نورم كيبيكواز يدخلوا غير لهاد لا فيديو الخوت ويتفرجوا فيها. غادي ندوزو دابا الخوت لي زومبلوا. لي زومبلوا خوتي راه كما قلت لكم بينت لكم قبيله فين شفتها
les sections. Les profils recherchés. Plusieurs profils sont recherchés en technologie de l'information, des manufacturiers, يعني تخدم في وزينات وكلش، وكاين لا سونتي يعني التطبيب. إلا كليكيت على هاد offre d'emploi, ça va te donner, je pense, la même chose que ça ici. نكليكيو عليها ما خاسرين والو. هادشي سي صا كيعطيك هاد لاباج هادي. المهم كتجي هنايا كيعطيوك لو تيتر دو لومبلوا، هذا نيميرو دو كونكور، تيتر دو لومبلوا، ليتابليسمون اللي غادي تخدم فيه. اوكي باغ اكزومبل كيما قلت لكم داك ليتابليسمون، باغ اكزومبل هنايا هاد السيوسوس تقد جو بونس تبوستولي جوست بور ان دو سي 3 بوست. باغ اكزومبل هنا كاين 3 تابعين نفس لونتربريز، تخدم في هذا ولا في هذا، ولا تبوستولي لهذا ولا لهذا ولا لهذا، ما تقدش تبوستولي كامل هاد الشيش بوست. المهم باغ اكزومبل غنوريكم كي ديروا تبوستولي. باغ اكزومبل شي واحد عنده analyste en informatique, volet infrastructure, par exemple. Ou là, je vais cliquer sur préposé aux bénéficiaires, يعني aide-soignant في المغرب ولا في تونس. كتكليكي هنا، ها هما داير لكم لا دات ليميت اخوت كاملين هنايا لو 12 ماي 2019 هي لا دات ليميت حاطينهم هنا كامل بور شاك بوست. ونوريكم تحت كاين 35 بوست 35. المهم نجي هنايا باغ اكزومبل كيما كتشوفوا راه بزاف تاع لي بوست. كاين اناليست، فونكسيونير، شيف دو بروجي فونكسيونير، ديفلوبور دو لوجيسيال، انجينيور دو لوجيسيال. المهم كاع هادشي نتوما دخلوا وغادي الا عندكم شي ديبلوم في شي ميدان هنا غتعرفوا ريوسكم ما تقد تبوستولي. باغ اكزومبل بريبوزي او بينيفيسيير كيعطيوكم هنا كامل لي زانفورماسيون على هادشي. سونتر انتيغري يونيفرسيتير، هذا سي لوبيتال. هي لونتربريز سي سي يو سي اس. اوكي يعني الواحد يقد الا كان بليزيور بوست نفس لوبيتال، باغ اكزومبل هذا دو شيربروك، هذا لوبيتال دو شيربروك، ما تقدش بوستولي بور دوطر بوست كي سون ديجا افيشي بور la même entreprise. Ok, نتمنى تكونوا فهمتوني. Le titre تاع l'emploi intitulé de poste c'est préposé aux bénéficiaires aide-soignant. هنا دايرين لكم فين غادي تخدموا lieu de travail c'est région de Québec capitale nationale يعني مدينة كيبيك et ما جاورها. هنا دايرين conditions de participation. Prenez note que vous ne pouvez postuler qu'à une seule offre par entreprise. وكنهضروا على entreprise هو هذه entreprise CSUS. Pour cette mission, votre CV est analysé pour l'ensemble des postes affichés par celle-ci. Cependant, vous pouvez postuler auprès des autres entreprises. Ok? يعني إذا كانت un autre genre d'entreprise غادي نوريكم كاين d'autres entreprises يعني شركات ولا هوبيتال ولا نابورت تقدروا تبوستولوا إلا كانت من غير هذا لوبيتال دو شيربروك. Assurez-vous d'avoir bien complété votre profil et votre CV en utilisant les conseils à votre disposition sur le site. تقدروا تكليكيو هنا غادي يعطيكم دي conseils. المهم هنا كيقول لكم يا اما لا جورني دو كازابلانكا ولا لا جورني دو تونس. المهم نتوما كتختاروا. Assurez-vous d'être disponible pour vous rendre à Casablanca ou à Tunis à ces dates. Cependant, ne prenez pas de disposition pour vous rendre sur place avant d'avoir reçu une convocation officielle. Mais كيقول لكم ما تقدوش تمشيو ما عندكم ما ديروا انك تمشي تفواياجي حتى لكازابلانكا باغ اكزومبل انت ساكن جو سي با مور في وجده، جات قبل ما تجي حتى تجيك كونفوكاسيون عاد تسير لحقاش يعني باش ما تخسرش التراجع على والو الا ما صفرتش كونفوكاسيون. المهم هذه غير كيقولوها غير ان كونساي. voir les détails de conditions de participation sur le site de Québec en fait. المهم هنا كيديروا ديسكريبسيون تاع لو بوست تاع لونتربريز، تقدروا تقراو هادشي كامل.
فونكسيون برينسيبال تاع هاد الخدمه هذه تاع بريبوزي وبينيفيسيير كيفسروا لكم شنو هي الخدمه ديالها. هنا كيدير لكم كاباسيتي ا ترافاي اون ايكيب، هادو دي زاتو باغ اكزومبل شاك بريبوزي وشنو خصو يكون عنده كوم gestion de stress, sens de l'organisation, autonome, jugement, service à la clientèle. بحال هاد الشيء هذا تقدروا تقراوه غير تمشيو لونترفيو يسقسيك على باغ اكزومبل سي كوا تي زاتو، تقدر تخرج له بحال هاد الكلمات هادو. جو سوي اوتونوم، عندي لي سيرفيس على كليونتيل، جو جير بيان مون ستريس، بحال هاد الحوايج هادو. هنا كيدوموندكم على اللغات، كونيسونس لينغويستيك عاوتاني المهم فرونسي. اكسبيريونس بروفيسيونيل 5 كيدومونديو 5 تاع الاكسبيريونس تجربه، مي انا ننصحكم واخا تكون عندكم قل في 5 بوستيلي كوميم، اون سي جامي. الوغ واخا تكون عندك باغ اكزومبل 2 ans 3 ans ميم 1 an، ننصحك بوستيلي اخويا. الا عندك غير هاد عندك الاكسبيريونس غير في هذا الميدان هذا اخويا، غير بوستيلي توصل تما وهضر معاه، هضر. المهم لحقاش الا ما كانش عندهم بزاف جوبونس بزاف تاع الناس اللي عندهم 5 ans ديكسبيريونس غادي ينزلوا النيفو هذا. سو كومبيان السالير بار اور 22h35. مي موا جو بونس باللي غير كيبدا الواحد كون بريبوزو بينفيسا ما كيبداش في هذا النيفو هذا، ما كيبداش هذا وقيلا غير كتوصل كاع لي زيشلون كدوزهم كامل عاد كتوصل هاد 22h35. بصح تقدر تبدا فيغ جو بونس $19 ياك ولا بحال هكا. امبلوا بيرمانون يعني سي ان امبلوا بيرمانون، يعني ماشي مش با كونطرا، ما غاديش يدير لك كونطرا تاع 3 ans ولا، يعني الواحد الا تختار جو بونس غادي يعطيو له ان بوست بور توجور. لي زورير دو ترافاي 15 جور سوار نوي سيمين فان سيمين. هنا انا اللي كعارف لحقاش خدام في الدومين يقدو باغ اكزومبل تاع الشوا دو شوازير، تقد تشوازي غير 2 شيفر، ما يقدوش يسيفوا عليك انك تختار باغ اكزومبل 3 كار دو ترافاي، يعني تقدر تختار جور اي سوار ولا تختار سواري نوي ولا تختار جوري نوي، مي تي با اوبليجي باش تختار لي 3 شيفر، سي ترو. Pour le domaine de la santé, une fin de semaine sur 2 tu es obligé. كتخدم في هذا الدومين هذا il faut que tu travailles, tu es obligé انك تخدم une fin de semaine sur 2. Le nombre d'heures c'est 36h25 يعني تقريبا c'est 7 quinzaine. بوست سانديكاوي، هاد لي بوست هادو مع يعني كتخدم في لوبيتال يعني مع الدوله كتكون سانديكي، يعني عندك السانديكا تي بروتيجي. لو ريجيم المهم عندكم بزاف تاع لي زافونتاج سوسيال خوت. المهم aucune des offres affichées ne correspond à votre propre. بون هذه غادي نشرحها لكم في التالي الخوت. المهم انا شرحت لكم غير واحد لو بوست كيديروا تبوستيلي، باش ما غاديش نشرح كامل لي بوست باش ما يجيش هذا الشيء طويل الخوت. دابا نرجع غير اون اريير نشوف الا كاين شي حاجه نقولها لكم. المهم كما قلت لكم تقدر تبوستيلي باغ اكزومبل هذا كان لونتربريز كانت سيسوس هذا باغ اكزومبل واحد هذه دي جاردين سي اون بانك كوم دايره بحال البنك الشعبي، سي اون بانك ايسي او كيبيك. باغ اكزومبل جو با موا كونسيي اون اركيتكتور ولا اناليست بروغرامر. نشوفوا هذا اناليست بروغرامر تقد بوستولي باغ اكزومبل تقد تبوستولي داك لونتربريز تاع لوبيتال، مي اوسي الى عندك ليكسبيريونس في هذا الشيء تاع لانفورماتيك اي جيستيون تقد تبوستولي اوسي. Ça fait 2. Mais il faut avoir l'expérience dans les deux كما قلنا. سي سا كما كتشوفوا هنايا هادشي شارحينو كامل هنا عاوتاني فوقشات سالاريال هنا دايرين لكم في العام يعني $65,000 و$520 يعني فايته 65,000 في العام اللي تقد تربح. ليكسبيريونس دو ترافاي 3 ans تكون عندك. امبلوا بيرمانون جور اي سيمين 35 heures يعني ما تخدمش هنا لا فان سيمين. عندك 35 ساعه. بوستولي بوست سانديكي نو هادو تاع لي بنك ما عندهمش سانديكا الخوت.
كما قلت لكم اناليست بروغرامر، الناس اللي عندهم اناليست بروغرامر يقدر يبوستيلي هذا البوست تاع الخوت. المهم بلا ما راني شرحت لكم غير كيلك بوست. غير كتبغي تبوستولي كي كدير، كتجي هنا اخويا، هنا الفوق اغوش كاين بوستولي، كتكليكي عليها وكتمشي هنا كتدخل، كتكون ديجا كريات يعني الكونت ديالك. كتجي هنا كتدخلي الكونت داك الكوريال ديالك لا بواط ايميل، وكتكري داك المود باس ديالك اللي كرييتو، كتكليكي عليه هنا وكدير كونيكسيون صافي، كيعطيك كونفيرماسيون انك بوستوليت، يعني انك درت لا دوموند على هذاك البوست. سيتو الخوت. المهم نرجع للور. اوكي دابا غادي نفسر لكم واحد القضيه الخوت. بار اكزومبل شي واحد ما لقى حتى شي حاجه ما موالمه هنا، حتى حاجه ما داخله في الدومين ديالو اللي عنده. يعني كنعرف الناس اللي عندهم لا ريستوراسيون، عندهم لوتيلري، عندهم بزاف تاع الحوايج وما طالبينهمش. بار اكزومبل هنايا ما كيبانوليش الخوت، وشنو غدير هنا؟ كيقول لك اوكين دي زوفر افيشي نو كوريسبون ا طون بروفيل، يعني حتى خدمه هنا ما كتكوريسبون ما موالماك، يعني ما عندكش الدبلوم، ما عندكش انت عندك دبلوم اخر في دومين اخر وما كاينش في هاد لي الحوايج اللي مدوموندين. اوكي كيقول لك فيت نو بارفينير فوتر سي في كون ميم en vous inscrivant à notre banque de candidature. De cette façon, votre profil sera consulté par de nombreux employeurs. يعني انت واخا في هاد الوقيته الدومين ديالك ديال الفندقه ولا ديال لوتيلري ولا ديال السياحه ولا نامبورت ما كاينش، ما مروشاتش في هاد الوقيته هادي، بصح تقد تدخلوا في لا بانك دو كانديداتور ديالنا، ولي لي زومبلويور اللي كيكونسلتيو هاد لا بانك دو كانديداتور وإلا عجبهم وكانوا كيروشيرشيو الدومين ديالك غادي يصيفطوا لك اون بروبوزيسيون جو سي با تاع الخدمه. نوتي باغ ايور que lorsque vous postulez à une offre d'emploi ou déposez un CV à la banque, cela n'engendre pas systématiquement un retour de la part des employeurs. يعني ils sont pas obligés انهم انك vu انك postulé chez poste انهم بالسيف غادي يردوا عليك يقول لك باللي راه قابلينك. Non, les candidats qui ont reçu leur entrevue seront contactés directement par les entreprises. يعني les entreprises هما اللي غادي يكونتاكتيكم في هذه الحاله هذه. Postuler aux offres d'emploi et faire partie de notre banque de candidature sont des services complètement gratuits. يعني حتى حاجه ما كتخلص حتى على شي حاجه. يعني تقدر تدخل لا بانك السي في ديالك لا بانك دي كانديداتور، نكليكو عليها وتشوفوا الخوت مون سي في بور كيبيك. كتجي هنايا afin de maximiser vos chances de trouver un emploi. Nous vous invitons à déposer votre candidature. Remplissez le formulaire ci-dessous afin de vous offrir un compte d'utilisateur. N'oubliez pas de joindre une version récente de votre CV qui sera conservée dans notre banque de candidature. Cette dernière, en tout cas, ils disent, prenez note que votre dossier sera conservé pour une période de 12 mois. يعني كتدخل السي ديالك في هاد لا بانك دو كانديداتور كيبقى 12 الشهر يعني عام. ابخي جو بونس il va devenir périmé، يعني خصك تدخلو اون اوتر فوا ابخي ان an خصك تدخل tu refais la même chose، تدخل عاوتاني السي في ديالك في هاد لا بانك دو كانديداتور. Nous vous invitons donc à mettre à jour régulièrement votre profil d'utilisateur، يعني كدير غير ميز اجور، كتدخل كدير ميز اجور في après 12 mois كتدخل كدير ميز اجور ديال السي في ديالك وديال الرونسونيمون ديالك afin que les informations qui s'y trouvent demeurent exactes. En déposant votre candidature spontanément, vous augmentez vos chances d'être contacté par un employeur potentiel. يعني غير كتدخل السي في ديالك هنا انت ما خاسر والو، كتدخل السي في ديالك في هاد لا بانك دو كانديداتور
بيتيتر ان جور ما كتنتظرش داك الشيء، بيتيتر ان جور ان امبلويور غادي يتصل بك، هو يصيفط لك ان ايميل ولا يعيط لك في التليفون يقول لك جي بيزوان كون فاس اون اونترفي ton CV nous intéresse. ما تقدش تعرف. Attention, remplir le formulaire au bas de cette page ne signifie pas que vous avez soumis votre candidature pour une offre d'emploi spécifique. يعني غير كتعطي السي في ديالك، يعني ما كتعطيش السي في ديالك pour un emploi spécifique. هما لي زومبلويور هما اللي كيديسيديو. كتجي هنا خويا soumettre ma candidature، كتدخل لو نون ديالك. Par exemple, pour moi, le nom et le prénom بجوج كتدخلهم هنايا. اوكي، كتدخل الكوريال ديالك، كتدخل مود باس، كتكريا مود باس، كتكونفيرمي المود باس. اوكي، هنا كتدخل غير لو نون دو فامي الخوت، لو نون دو فامي لحقاش ما شفتش، كدير البرينون هنا لتحت. نون اتوندي. لو نون ديوتيليزاتور يعني كتختار شي سميه جو با موا شي لقب وصافي كديرو هنايا. من بعد كتدخل الكوريال ديالك، كدير المود باس كونفيرماسيون المود باس، هنا كدير البرينون ديالك اللقب، وهنا كدير الاسم العائلي وهنا الشخصي، كدير هنا لو سكس ديالك واش ماس اوم ولا فام، وكتدخل هنا السي في ديالك، كتكليكي على هاد شوازيغ ان فيشي، كيعطيك هاد لاباج كتمشي كتقلب على السي في ديالك في الاورديناتور ولا في لاك يو اس بي صافي، وكدير سوميتر. ملي كتدخل السي في ديالك ما تنساوش تدخلوا السي في، لحقاش تو سكي ايطوال استيريكس حداه سي اوبليغاتوار، كما كتشوفوا هاد ليطوال يعني سي اوبليغاتوار، هاد لي زيطوال غير كتدخل السي في وكتكمل كدير سوميتر سيتو، هادشي ما كان. المهم الخوت كان هو هذا، حاولت نفسر لكم كامل الحوايج اللي في هاد لا جورني لي جورني اللي غادي يكونوا بلا هاد لا بانك دو كانديداتور سي ابار. المهم الناس اللي ما لقاوش شي خدمه في هاد الخدامه اللي يوالوا لهم، اللي ما عندهم فيهم اكسبيريونس وما عندهم فيهم ديبلوم، ما لقاوش شي حاجه اللي كتشبه لهم، يقدروا يدخلوا كما قلت لكم في لا بانك دو كانديداتور السي في ديالهم كوميم ولي زانفورماسيون. وكازو الشغل الاخرين اللي عندهم شي ديبلوم مطلوب في هاد الخدامي هادو يقدروا يديروا لا دوموند يبوستيليو لي بوست، وعلى الله يصيفطوا لكم شي كونفوكاسيون تمشيو ديروا لونترفيو، على الله تاخذوا شي خدمه، لحقاش كاين هنا خدامي ماشي كونطرا الخوت، يقدروا يعطيوكم كونطرا كوم يقدروا يعطيوكم خدمه ديريكت نتاع ديما. المهم وكما قلت لكم اخر اجل هو 12 ماي. 12 ماي. الو الخوت كان هو هذا الاخر ديال هذا الفيديو هذا، نتمنى يكون يعجبكم، وكما العاده الخوت اللي عجبو يدير لايك، نحاولوا نطلعوا هذا الفيديو دايز 1000 لايك. وكنشكركم بزاف لحقاش الفيديو اللي داز الخوت تاع نوفو برونزويك داز 1000 لايك، كنشكركم بزاف بزاف، وبزاف تاع الناس اللي اشتركوا في القناه. المهم كما قلت لكم كما العاده لايك، بارطاجوا مع الاصدقاء ديالكم باش تعم الفائده. ما تقدش تعرف خوك ولا ولد عمك ولا صاحبك ولا صاحب صاحبك يقد ياخذ شي كونطرا من هاد لي كونطرا. المهم نتمنى الناس تبارطاجي، و الا كتفرج في هاد القناه اول مره اشترك ديما الجديده الخوت. يلا الخوت هلاو في ريوسكم، نتمنى لكم حد كبير وحد اوفر، وتهلاو في ريوسكم. يلا بسلام.